الله. عسكر روح تقعد هنا. هاي خويا هاي. جينا صرنا في عين. صحيت بابا يسرك صحيت انا بس. تفضل تفضل احكي. وصلنا هنا ما شاء الله الناس طيبين. اللي وصلنا هنا ما خصنا حتى شيء. ايوا رانا باش بارتي ان شاء الله. تكون في سلام ان شاء الله. انتم كي جيتوا خاوه خاوه. والحمد لله les supporters كاع جاو تقبلونا bien. تاع يفكرون كاع حنا الناس ملاح وكاع. ان شاء الله يفوت الماتش على خير. وكما نقولوا meilleur qui gagne هكا. وحنا كيما رحبنا بهم ماذا بينا كان يرحبوا بينا ياك ما تراش مناوشات ولا حاجة. الله يحفظك. لا مرحبا بنا عندكم. normalement راهم استقبلونا ça va، فطرنا غادي ندخلوا نصلوا normalement عند الجامع ça va كاع كنا bien. ما حسيناش روحنا قوية كي جينا استقبلونا غاية وصلنا كاع كلشي ça va. مع les gens منا ما ديرونجاوكمش ما كان حتى واحد بروفوكانا ولا تربينا غنينا ضحكنا لعبنا. ان شاء الله ان شاء الله. معليش انتم تسمعوا عين فكرون عين فكرون وباللي تاع مشاكل وباللي هكا، واش تقولوا انتم للناس؟ normalement سمعنا هذه l'affaire تاع تاع معسكيكو. واه سمعنا l'affaire شي ما عرفناش الاحتكاك كيفاه. واه معايا نتمنوا ان شاء الله نتمنوا ما بين الشيء اللي سمعت والشيء اللي شفت واش تقول؟ لا اسمح لي هذه المشاكل اللي يصروا في اي حنا انا بعاد على هذه المشاكل بينكم وبين سيده. سمحنا جات نحرقوا الواطه وجات الصاد سمعنا في الفيسبوك ما حنا على بالناش شكون ضرب شكون مضروب. لا لا واش رايك واش رايك الشيء اللي سمعت انت والشيء اللي شفت درك؟ والله ما نجمش نحكم زعما. mais حنا ثاني ما نقول لك حنا رحنا استقبلونا غاية بعد سمعنا بلي هما هنا قباح وكذا ما تقدرش تعرف، mais حنا زعما مع عين فكرون كاع استقبلونا غاية. بارك الله فيكم. انا عين فكرون زعما ما كانش زعما توشانا ولا الحمد لله زعما ماشي منهم عين. خويا بارك الله فيكم، نتمناو لكم اقامه طيبة ولا كما نقولوا اللي حضر مليح واللي عنده les joueurs مليح وعنده الكرعين مليح. الربح نتمنوا ان شاء الله الربح نصرفقوا له ان شاء الله، وان شاء الله احنا ما نطيحوش كيما فاهم ما نطيحوش. شكرا بارك الله فيك. صح صح. الله يحفظك.